نبداو بهادو قبل ما هذا les coupes. انا بديت. هذه اللي ما طيشتيه شنو؟ حسبتيهم لميا؟ انا درنا 25 ولا 24. يعطيني في الميرحل هذا التليفون، انا هو يميل ولا نميل؟ شوفي شوفي طيب. هي اللي كيهبل. هاي سلام البنات، هيطلعوا معنا شوية. قلت لي انا دخلت لنا شوية سلعه تاع خمارات الكشخه جدد، bon هذوك الاولين راهم خلاصوا، عندنا موديلات جدد نوريهم لكم. الكشخه اللي راهي مدايره ضجه كبيرة. ها bien sûr الكشخه راهي يعني قلت لكم حاجة بريستيج، حاجة classe. روحوا هكذا بنات، ها روحي هكا. هيا max de partage البنات باش نعطي لكم الكشخه اللي دخلتني جديدة. bien sûr هذيك الكمية الاولى الهائلة كاملة خلاصت، راهو دخلونا des موديلات plutôt جدد. bien sûr اللي حابة اي موديل دير لي capture، ترسل لي فايبر واتساب في ال numéro تاعي personnel رانا حطيته في la page. bien sûr paiement par CCP. حانوتنا راهو في دالاس troisième tranche فوق سوق الجوهر en face حليم cosmétique، لازق فينا كيلو شوب. bien sûr اللي جاية من 1014 juste ال feu rouge والدور في la droite تاعها. هيا ال live راهو يبان لكم مليح البنات. هيا طلعوا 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 باش نعطي لكم des modèles شابين و classe في الكشخه، des modèles جدد يعني حاجة جديدة. bien sûr راني نقول لكم ونعاود لكم الكشخه جديدة اللي راهي تدخل راهم يرسلوا لي فيها يعني موديلات top de top. كما قلت لكم ونعاود لكم الكشخه راهي tendance، حاجة classe، حاجة بريستيج، يعني غير المالوف اللي نضالو نديرو فيه تاع ال coton. bien sûr ال coton ها هو عندي مازال راهو يمشي، mais الكشخه راهي غلبت عليه، يعني كاين اللي مازال يحب ال coton. حنا رانا جبنا لكم الكشخه toujours كما عودتكم في امبراطورية سيليا، toujours جديد و toujours شتي تخنشي حبست. والله درت لك دعاء يهبل. ها يا ديك هاي اختي فيها des tailles standard، خشي من هنا تشوفي. مرحبا بكم، خشوا هكذا بصح انا مدايرين live، خشوا هاك. هيا max de partage البنات، طلعونا شوية ال live باش نعطي لكم كما قلت لكم الكشخه راهي tendance، حاجة classe، حاجة هميه. bien sûr كي ديريها واللي داوهم bien sûr الكمية الهائلة اللي تباعت les clients تاعنا اللي داو علينا bien sûr نخليو لنا، وراهي ما كانش منجي وراهي تدي واحد غير اللي يدي زوج ثلاثة parce que classe. وال blanc اللي كومونديتوني فيه ها هو دخلت لكم بكمية هايلة. يعني نبداو على بركة الله بالاول. شوفوا هذا يهبل، يعني رسلوا لي des modèles classe. شوفوا واش باهي، شوفوا هذا يهبل. يعني قلت لكم اللي باغية اي حاجة دير لي capture ترسلوا لي في الفايبر واتساب. وشنو bien تعيطوش حتى نخلصوا ال live برك، نخلصوا ال live حبايبنا ونريبونديو لكم كامل. وراني ريبوندي يعني هاي زيديني صح الاخر. هذا deuxième modèle. عيطوليش البنات، عايشكم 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 حتى انا نخلص ال live حبايبي، برك répondي عليكم كامل. ويا اخي رانا répondيو، يعني ما كانش واحد ما répondيتش عليه à part 10 تاع الليل ورانا répondيو. Pourtant رانا قلنا لكم يعني 8 رانا متكاويين، ما تعيطوناش. شوفوا deuxième couleur، هيا max de partage البنات. شوفوا la couleur deuxième، هذا راهو vrai strass، نعطي لهم سيبيا les strass برك. شوف وراهو طويل البنات، يعني راهو ما يبين لكمش الشعر وما يبينش transparent. Bien sûr انا مش راح ندير حاجة parce que راني مدايره ال blanc ماهوش transparent. شوفوا ال blanc deuxième تاعو، blanc في ال blanc فيه la fleur هذه جاية بالقاطفه. شوف هذا magnifique البنات، هذا واللي راني مدايرته. شوفوا هذا موديل وهذا موديل، هذا راهو جاي بالقاطفه المحفره ها، بصح هايل البنات، حاجة هايلة. Surtout هذوك المتجلين اللي ما ينحيوش الخمارات في العراس، حاجة تهبل تهبل. هذا راه فيه 3 bandes، راني قلت لكم كاين اللي فيه 4 bandes، كاين فيه les 3 bandes. و bien sûr راني جبت لكم غير les couleurs الصيفي. شوفوا la couleur الثالثة اللي حب le vert، شوفوا ال vert تاعو، واني قلت لكم راهو طويل وعريض. هذا ثاني فيه la bande اللوطانيه، راني نحسبكم بال détail، واني قلت لكم اي حاجة capture وترسلوا لي. هذا toujours عاودتكم نجيبه لكم parce que demandé بزاف في العريس مع العبايات، surtout اللي ما تحبش دير خمار تاع العباية كما انا. شوف والله tendance البنات الكشخه، يعني في سطيف راني دخلتها وما شاء الله، يعني موديلات ولا اروع. هذا جاي transparent bien sûr، هذا عراسي ولا اللي ماشي متحجبين يلوحوا برك. شوفوا البنات هذا tigré، وقعدوا restez branchés معنا باش نزيد نعطي لكم les coupons. ان شاء الله اليوم ندير لكم في الخمارات وفي les coupons، والخمارات راهي كاينه كمية هائلة، يعني ان شاء الله تكفيكم كامل. وشنهي كاينين موديلات فيهم deux pièces، كاين موديل فيه pièce فريده، يعني باش نتفاهموا حبايبي، سما ماشي 3 jours 4 jours تقولي لي هذاك تاع يقدر يكون تباع، parce que وحده مسكينه versات لي ولا خرتي ما لقيتلهاش الموديل، يعني قلت لها تبعي ال live دوكا خيري حبيبتي اي موديل ولا نقلب لك صواردك كما حبيتي. شوفوا هذا يهبل فيه في هكذا وفيه ال gris يا اخي بنات. شوف شوف شكون بصح لاباس blanc. شوفوا هذا blanc في ال vert، شوفوا هاد la couleur très belle couleur، هذا blanc في ال vert. وكما عودتكم toujours في امبراطورية سيليا التقلاش والقدام. رانا حالين في دالاس troisième tranche فوق سوق الجوهر en face حليم cosmétique، لازق فينا كيلو شوب. واللي جايبها راجلها تتفكر بيبو اللي يخدم les accessoires تاع الطوموبيلات، راني en face ليه. وراني قلت لكم ان شاء الله بعد 10 ايام ولا يكون ال map تاع الحانوت واجد. واللي جاية bien sûr من 1014 والدور juste توالي ال feu rouge دوري تلقينا حنا يا اخي. شوفوا ال blanc، راني قلت لكم قلشتكم بزاف بال blanc. شوف هاد la couleur blanc في ال rose، surtout العرايس تاع جهاز bien sûr، حاجة هميه، حاجة تاع جهاز bien sûr c'est du vrai soie، ويعني même le prix تاعو راهو هايل و raisonnable، يعني اي وحده تقدر تشريه. شوفوا la couleur الاخرى، هذه ثاني تهبل la couleur marron اللي حب هاد la couleur. و bien sûr راه يواتي السمراء، يواتي الزينة، يواتي وحاجه هايلة. يعني تلبسيه مع كلش. خلاص تقول انا البنات غير عدت حكمتهم بالهلا. سلام ورحمه، هلا الزين. ليش تاخذ تقول راح نطلع على صاحبتي ليه؟ وكنت والله غامس حقاتك، والله جابك ربي قدرنا يا هاتي نسلم. ليه؟ l'estomac عينو خليها تعقب في ال live. سيدي ها عقبي. شت هي كيف مالا عقدوا عقاقل. شوفوا هذا ثاني couleur تهبل تهبل. شوفوا magnifique couleur. شوفوا روحي هكذا بصح ليش normal. تفضلي ما تعقبوش منا برك. تفضلي الحاجة، تفضلي مرحبا بيك. سيدي نجبدو شوية. ديري منا. بدلت منا خير. هي كي عاد الغاشي، هي البنات سامحونا كاين الغاشي شوية هكذا باش ما نحرجوش الناس. روحي فوتي من هنا normal خالتي. هي استني دوري. كملي تشوفي. خليه normal. شوفوا هذا تاع الشانيل راني زدت جبت لكم منه، راه خلاص داس منهم هذيك la dame تشري علينا. شوف تاع الشانيل، زيدي لي الاخر. هيا ولا زاك ولا ما جاتش ولا حد برك ولا حد نسحقك. لا شوفوا la couleur الاخرى ثاني، la couleur غادي تهبل. ها هذا ثاني راهو 3 bandes، la bande الكبيرة. هيا قولونا رايكم البنات في les couleurs اللي راني نجيبهم لكم. راني مقلشتكم يعني، راهو ما كانش بوتيك مقلشكم كيفي، راهو كل يوم جديد وكل يوم الضغط وكل يوم la classe. هذا فيه quatre bandes، هذا راني جبته وخلاص وهاني زدت عاود جبت منه. ها شوف هذا اللي شفتوني دايراتو هذاك النهار قلتوا لي ال gris اللي راك راهو كاين ثاني ال gris. عطيني شوفي ال gris. ها مش هذا اللي جاي هكذا صواغي. شوفوا هاد les modèles هادو راني قلت لكم هادو راهم ما كانش غير انا اللي جبتهم هاد الموديل، parce que موديلات جدد هادو. كاينين les caftans حبيبتي، هي ممكن الساعة تاع الجلابات. لا ما حبيتش تخشي عقبي طول. زيديني شوف الجلالب حبيبتي، كعنا من 680 وما طلع الجلالب كما نقول لكم ونعاود لكم، كل قدير وقدره. راني نخدم مع كل فئات، مع الموسط، مع الزوالي، مع الشهر. الحمد لله يا بفضل رب العالمين رانا نخدموا مع جميع الفئات الحمد لله. وراني طلقت لكم ال solde وان شاء الله كي يبقاو اللي حب. هذا ثاني شوفوا couleur تهبل، راه rose العود راهو ماشي يبان لكم. ها شوفوا la couleur تاعو rose brillante هذا. هيا بارطاجيو لنا ال live البنات فضلا وليس امرا. حبايبنا اللي معانا في la page، اللي حبونا، les messages plutôt الزينين اللي راكم تبعثوا لي فيهم ولا ça fait plaisir. حبكم لينا يعني هذاك هو ال charme تاع la page. ما يتعوض واش بنها صغير يطلقوا الاولاد ويخليوهم ولا عندنا الطريق احنا. هيا بارطاجيو لنا live البنات حبيبتي، كل يوم ندير لكم. قالت لي ديري لنا القفاطن ان شاء الله حبيبتي السبت ولا ندير لكم القفاطن، كل يوم نديروا حاجة. puisque اليوم دخلتني الكشخه جديدة ندير لكم على الكشخه وعلى les coupons ومن بعد ندير لكم على القفاطن. ربي يحفظك حبيبتي، يعطيك الصحة ان شاء الله حبيبتي. دعيوا لنا برك. شوفوا هاد les modèles ثاني magnifique. شوف ما تبانيش حبيبتي، عقبوا من هنا. ما تبانيش راني منها. Impossible. او راهي. تعرفي، ما نهضرش غير. شوفوا la couleur هذه، هادو في اللي فيه les bandes بزاف. ها هيا بدا يحضر ال live البنات، هاي هيا ال signal، هاي هيا بارطاجيونا ال live البنات، الدعم تاعكم، القلوب، طلعوا لي القلوب باش نعرفكم بلي تحبونا صح. وعلى بالي يعني متاكدة من هذا الجهه، على بالي بلي كامل اللي راهم هنا في la page تاعي تاع بوتيك سيليا كامل راكم تحبونا، والحمد لله. كما نقول لكم ونعاودها لكم، سمعتنا راهي غالبه علينا والحمد لله، والحمد لله. يعني ما كانش واحد شكا من السمعة تاعنا، الحمد لله، اللهم زيد وبارك. pour moi هذه هي la fierté، ماشي صوارد. السمعة تاعنا اللي راهي غالبتنا واخلاقنا والمدح اللي راهي تمدح فينا الناس، هذاك هو انا pour moi هذاك هو ال charme تاعي، ماهمش صوارد. والحمد لله في امبراطورية سيليا اي وحده تشرفنا، soit تشري soit ما تشريش، soit تجي تشوفنا، كما les clients اللي جاو حتى وما شراوش جاو باركوا لي سيليا، ولا ça fait plaisir البنات، والله هذه pour moi un grand plaisir. شوف والحمد لله، قال لك اللي حبوا ربي حبب خلقه فيه، الحمد لله حنا حبنا رب العالمين، نعم علينا بهذا الرزق من محبة العباد. روحي من هي مدام، عقبوا من هي، سامحونا برك راني متكوكه هنا البنات، سالموا الغاشي في الحانوت سما باش هكذا ما نحرجوا حتى واحد وما نصوروا حتى واحد bien sûr. ونقول لكم نعاود لكم السعر تاعهم راهم في متناول الجميع، يعني على الشيطه اللي رانا نجيبوا فيها كم على بالكم الشحن في دبي ما كانش، السلعة راهي تهبط ميزان والله الله غالب. يعني انا ماذا بيا غير كل واحد نعطيه قد صواردو، نعيطوا له شوفوا la couleur هذه ثاني الزينة تهبل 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 البنات. هيا تقلاش والقدام في امبراطورية سيليا، والله حكمونا حتى في les restaurants، حكمونا حتى في الطريق وباركونا على سيليا، والله صدقوني البنات غير فرحه عظيمة يعني. الحمد لله الحمد لله الحمد لله، غير كي تعود الناس تحبنا هكذا والله غير نموت عليك حق. والله jamais شريت من عندك، راني بزاف بعيدة. مرحبا بك حبيبتي، حتى وما شريتيش من عندنا donc راكي من متتبعه تاعي في امبراطورية سيليا، سما كان اللي جيتي وشريتي علينا. راني قلت لكم العباد ما تسقيمش غير بالدراهم، حب الناس انا pour moi هذيك هي الصح. شوفوا la couleur الاخرى، شوف هذا ثاني هبل، هذا تاع الدخلاني تاعو جاي لاصبع. الله ظرافه وتربيه وحسن الاستقبال، ربي يحفظك حبيبتي ام ساجدة، انت ثاني معنا ما نخيروا عليك الحمد لله، نعم الناس. bien sûr راني نقول لكم نعاود لكم الادعية تاعكم بهم اللي رانا واقفين. واش مازال تهبطي هكذا منها؟ تعرفي انتو كيف logiciel يا اخي، قلت لكم ال versement ما دوكاش في logiciel حتى نسلكوه. شوفوا la couleur هذه، هذه ثاني تاع عروس والله ما شاء الله البنات. شوف شوف تاع جهاز، و bien sûr راهي داخلتنا سلعه ما شاء الله، السلعة راح تكون ان شاء الله في متناول الجميع. وين القفطان؟ هذا درتو له كود؟ هذا تاع شوقي قبل ما نديرو هذا. هي مالا خليتو تدخلوا سيليا في ال logiciel. شوفوا البنات هذا الموديل، راني قلت لكم تاع عروس هذا ما شاء الله والله غير يهبل يهبل. شوف pourtant العرايس راهم ركزوا لي بزاف على ال rose كامل الدواء، بصح ال blanc تاني حاجة تهبلها ولا ما عم باليش. la maman اللي دير في الخمار في العراس ولا عندها عرس بنتها ولا عندها شوفه ولا تقدر غير تلوحو هكذا حاجة classe. شوف هذا راني جبت لكم فيه ال noir وال blanc. ربي يبارك، ميرسي حبيبتي ميرسي. سامحينا برك، واش راكي ça va لاباس؟ جيتي تدي قفطانك باش تساعديني مدام. قولي لا كانت معنا طفله كان على بالك. ايه bien sûr نعطيه لها قبل ما ديكو لها في شكار. هذا راهي طايحة الموت هذا الموديل. هاتي شوفي، هاتي ها بال caftan اللي داير ضجه، هاو تاع مولاتو وداتو. صحتك مدام تلبسي هذا، راهي 10,000 وحده عيطت لي عليه، صدقيني يعني. طبقية سما ديري له، اكدي له على ceinture تاعو بلي هي داخله فيه. هيا max de partage والله privé. قول لها، قلت لها، قول لها قد كاين، قول لها قد كاين. وين حيدي هذيك الكطرفه؟ مدام ديريها وين كاين. surtout en plus فيرسيتي شوفي قد سمانه قلتوا لي سمانه حطيت 500 وكان possible madame. هيا max de partage. واش الزين ça va bien؟ ما جيتوش ربح سنيتكم والفتكم والله غير بعتي لي قلت سيليا غير جاي. هيا max de partage البنات، بالك حطه ولا classe. نموت عليكم حبايبي، ربي يحفظكم حبيباتي، والله حتى انا نموت عليكم والحمد لله. يعني الشعبية راهي عندي شعبية كبيرة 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 بفضل رب العالمين وبفضل تاعكم bien sûr، بالدعم تاعكم، بالحوايج اللي ظلوا تشكروا لي فيهم. انا ثاني ماذا بيا نجيب لكم غير الافضل. لميا لميا ابداي لي les coupons، هاتي لي les coupons. لميا لميا حسبي معها. هيا max de partage البنات. هيا بارطاجيو لنا ال live البنات. ها روحوا من هي. هاك الشي الضجة اللي داير لها. سامحونا باك البنات وكنوليو ونكملوا معاكم ال live تاع les coupons. خاشنا شوي غاشي البنات وسيدي راه مشغولين مع les clients. واش رايكم؟ bien sûr قولوا لي واش رايكم في الخمارات تاع الكشخه، و bien sûr اللي داو علينا كامل يعطيونا رايهم. هيا max de partage البنات. جيت من الانجليز. oui تاع الانجليز حبيبتي، واش راكي؟ قلتي لي كي نزيد نجي في الصيف نجيك، ما جيتيش زيك. oui تاع الانجليز اللي شيتي عليا القش. oui مرحبا بكم، الحمد لله يا البنات. والله عندنا حتى خارج الوطن، واني قلت لكم la livraison حتى خارج الوطن راهي كاينه، يعني راهو توفر لكم كلش. يعني اللي ما قدرتش تجي واللي ما قدرتش ذاك اي حاجة ترسلها لي في الفايبر واتساب، راهي كاين حتى خارج البلاد، راهو كاين اللي يديو، سواء هذوك تاع les fourgons اللي راهم يوصلوا، راهم ديما يجيوني، يعني تاع les fourgons راهم يوصلوا باري، مارسيل، ليون، يعني قالوا لي كل يعني فرنسا كاملة راهم يدزوا اي يوصلوا لها. هي كاين حبيبتي، هي السمانه الجاية كاين arrivage في les robes de soir. هي bien sûr. هي انت اللي وصيتيني على تاع الحنة يا اخي، هي نجيبها لك. تحبي ثما وصيني انا، عطيني les modèles برك اللي تحوسي عليهم. انت تحوسي على تاع الاتراك هذيك اللي حنيو بها يا اخي. هي كاينين هذوك، ما نجيبهم من العرايس والله غير هما ثاني حسب les prix تاعهم. شوفي تي الباش تاعك على قداه تقدري. bien sûr سمعتي حبيتيها. هاي هذيك هي رخيصة. هاي pantalon blanc، وهنا والفوق هذه حمراء، هذه حمراء شغل هكا تاع الاتراك. هاي تفهمي مع السيدي عليها برك. انا قلت لها لازم تعطيني تنحسي. هاي هيا بارطاجيو لنا ال live البنات. هيا بدايها حضر ال live. هيا صافي longtemps هذا. حبيبتي مرحبا بك في اكتوبر باش تجي، مرحبا بك، اهلا وسهلا في امبراطورية سيديا، تشرفيني. من الانجليز شقيتي l'Algérie، من l'Algérie شقيتي ليا، والله غير مرحبا بك حبيبتي، اهلا وسهلا. حتى انت مرا طيبة ما شاء الله. ديري لي versement. سحر روحي جيبي لي les coupons وخلي عطي لها برك شنو بعدك دير سيديا في logiciel.